امشي امشي. كيفك يا وردة؟ الحمد لله، أنت كيفك سيدي فارس؟ أنا منيح كمان الحمد لله منيح، بس ما بعرف ليه جيت، ما بعرف كيف وصلت لهون، بس اللي بعرفه إني اشتقت لك. وأنا كمان اشتقت لك وردة. أنت كتير حلوة. يلا بخاطرك وردة. ما بعرف شو عم يصير لي، ما بعرف شو عم حس تجاهك. لازم فل. من زمان وأنا بحاجة لمين يعوضني عن اللي خسرته بحياتي. أتريكي أنت يا وردة اللي رح تغيري كل شي فيي، ورح أعيش معك أحلى أيام عمري اللي جاي. آه يا وردة.